هذه المناسبة الطيبة حقيقة نرحب بضيفنا واخونا سعادة الأستاذ محمد بن حمام رئيس الاتحاد الآسيوي لكرة القدم، ونتمنى له طيب الإقامة في الكويت ونشكره على حضوره لبلده الثاني الكويت ولمقام الاتحاد الكويتي لكرة القدم، فنيابة وباسمي وباسم أعضاء مجلس إدارة الاتحاد الكويتي نرحب به ونشكره على زيارته ونقول ان شاء الله عسى الله يوفق ان شاء الله في قادم الايام، ونحن بدورنا كاتحاد الكويتي لكرة القدم ندعم حملة ترشيحه لاتحاد دولي لكرة القدم، ونسال الله ان يوفقه في هذه الخطوه باذن الله تعالى. سعادة الشيخ طلال استغفر الله واني ارى مجلس اداره الاتحاد الكويتي لكرة القدم واعلاميين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اطيب المنام في اليوم وازور بلدي الثاني من الكويت ان احمد لكم تحيات اخوانكم في اداره القضاء وتمنياتكم لكم بالتوفيق دائما. والحقيقه طبعا انا زيارتي لدوله الكويت هي زياره اهل وزياره اخوه وزياره بلد، ولست غريبا عن هذا الوطن ولا عن هذا البلد. زيارتي طبعا كانت للسلام على سعاده الاخ الشيخ طلال لو سمحت، وفي نفس الوقت ايضا في اطار حملتي للترويج للترشيح لرئاسه الاتحاد الدولي. كانت هذه الزياره لما ذكره الكويت صراحه من قوه رياضيه في اسيا يعد لها اكثر من 1000 حساب. فالحقيقه بلقاء مع سعاده الشيخ طلال تبحثنا في بعض الامور وبعض التفاصيل التي ربما يعني مجال الاخوان الاعلاميين. الحقيقه طبعا احنا تركنا في الاتحاد الاسيوي منظمه، واتصور ان هذه المنظمه قادره يعني بفضل الله وتعاون جهود جميع اعضائها لاختيار المرشحين المناسبين في المناصب المختلفه ومنها رئاسه الاتحاد الاسيوي. انا الحقيقه متفائل بسؤالك لانك انت اعتبرتني اوريدي انا ناجح في الاتحاد الدولي، فهذا بشرى خير ان شاء الله. يعني الحقيقه يعني واحده من اسباب اهداف الزياره هذه هو ان محاوله طي الخلاف اللي كان في الماضي، وهو خلاف كان علني يعني، وكنا صراحه يعني نختلف يمكن من وجهه نظرنا لمصلحه الرياضه بشكل عام. لكن اتفقنا مع سعاده الشيخ طلال على طي صفحه الماضي، واتمنى ايضا من الاعلام ان يكون محضر خير وان يكون يعني وجوده سبب في تقريب وجهات النظر بين الاخوان والاشقاء وليس في التباعد. الحقيقه طبعا الموضوع هذا متروك لسعاده الشيخ طلال ومجلس اداره الاتحاد عندما يجتمعون يقررون في اي طريق هم سيختارون. عموما انا نعم طلبت بصفه رسميه دعم الكويت والاتحاد الكويتي لكره القدم لي في الانتخابات القادمه، ليس فقط بصوت الكويت ولكن ايضا بمال الكويت من نفوذ في القاره الاسيويه. وانا صراحه يعني 100% متاكد من شيء واحد، وانا صراحه الان ما لا اتكلم بصوت يعني المرشح اللي يطلب الدعم باي ثمن. انا اعتقد ان الاتحاد الدولي فصل في هذا القرار واتهم موضوع الاتحاد شرعيته من عدم شرعيته، واعتقد ان الاتحاد الحالي يمارس دوره، يمارس صلاحياته بموجب قرارات شرعيه من الاتحاد الدولي لكره القدم. فانا اعتقد ان هذا الموضوع يعني اصلا غير وارد للطرح بالنسبه لي كرئيس اتحاد اسيوي او كعضو في المكتب التنفيذي للاتحاد الدولي. يعني بتعاون الاتحادات الاهليه، اتحاد اليوم زي ما تقول منظمه تعمل بموجب لوائح وانظمه او قوانين. اذا كان الشيخ طلال مرشح يعني اتصور ان سيكون هناك ايضا مرشحين اخرين. الكل ستكون له فرصه في ان يحصل على دعم من الجمعيه العموميه للاتحاد الاسيوي
وفي الأخير صراحة لن يكون أنا من يقرر من هو رئيس الاتحاد الآسيوي القادم، فقط الجمعية العمومية هي التي ستكون لها هذا القرار. شوف، لازم نعرف شغله واحده، يعني اول شيء وعشان اختصر الطريق عليكم، لان انا لا ارغب في ترشح الاتحاد الاسيوي لكره القدم في الانتخابات اللي اذا صارت شهر 9 القادم. ليس لدي نيه في الترشيح، وسندعم من هو الافضل عموما. احنا يعني عشان اختصر لك الاجابه، افتكر الاخ ابو جاسم خاض انتخابات لم تقم من قبل 6 شهور واخذ التزكيه، وكانت الكويت من الناس اللي زكته لرئاسه الاتحاد الاسيوي، وافتكر هذا اجابه تكفيك على سؤالك. كان التقي بسعاده الشيخ احمد، لكن انا طيرت صراحه بعد تقريبا نص ساعه، فهذه صراحه زياره كانت قصيره جدا وكانت مقتصره على الاتحاد الكويتي لكره القدم ومقابله سعاده الشيخ طلال. على العموم يعني من خلالكم اوجه التحيه طبعا للجميع وخصوصا للشيخ احمد الفهدي. اسيا بحد ذاتها 46 اتحاد، طبعا لهم توجهات، مش كلهم لهم نفس التوجهات او نفس الطريق، لكن انا اتصور يعني حقيقه ان معظم اصوات اسيا، اتمنى انها تكون كلها، معظم اصوات اسيا صارت في جانبنا ان شاء الله. في دوري ابطال اسيا خصوصا وان هناك اتحادات خليجيه اخرى قدمت بتعهدات الكيانات التجاريه، لكنها الى الان مش موقع الكويت، الانديه ملك الحكومه. أنا هذا مقدم بالاتحاد الاسيوي الحقيقه. شوف، المجال مفتوح صراحه لكل 46 اتحاد اللي مشاركون في دوري ابطال اسيا. انت تتذكر لما في سنه 2007 و2008 لما كانت في اللجنه لا زالت تدرس امكانيه تطوير الدوري الاسيوي، من ضمن الدول التي زارتها هي دوله الكويت. كانت الكريتيريا اللي هي المعايير موجوده وموضوعه، ودرسها الاتحاد الكويتي في وقتها، كانت اللجنه من رايها ذاك الوقت، راي المكتب التنفيذي ان هذه المعايير هل يعني يوفي بها الاتحاد الكويتي لكره القدم او لا للمشاركه في دوري ابطال اسيا. كان الرد ان لا، هذه المعايير لم تطبق، ولذلك كان راي الاخوان في الاتحاد الكويتي لكره القدم في ذاك الوقت انهم سيستمرون في كاس الاتحاد الاسيوي. الان المجال صراحه مفتوح. صح، انت تقول لي والله في ناس كثير قدموا مشاريع على الورق، ربما هذا الكلام صحيح، لكن احنا قاعدين نطور كل سنه صراحه، نتاكد من تلبيه الدول للمعايير. عموما يعني وجود الكويت ايضا في كاس الاتحاد الاسيوي صراحه لا يعني يقلل اطلاقا من اهميتها، اهميه دورها الرياضي او اهميتها في كره القدم الاسيويه، سواء على مستوى المنتخبات او سواء على مستوى الانديه. انا اعتقد حتى يعني وجود الكويت في كاس الاتحاد الاسيوي لن يعني اطلاقا ان هناك فرق بين الدول المشاركه في كاس الاتحاد الاسيوي او الدول المشاركه في الشامبيونز ليج.